السلام عليكم اسويسمات. مني ان شاء الله يريق كنينت مليح. مني ان شاء الله يريد تزمنت مليح الصحه نضن شنطه تزمنت ان شاء الله الصحه درهنا مره مبروكم كل شيء ثما سويسما نهاركم نكخلا كريم كراميل تزد سبحان الله سوج دخي الصحه ما خصت مراكني وكم بارطاجي الفكرينو. بسم الله كيخ كاسرون 150 غرام من السكر على حسب شحال غتكم نشفي كيخ 150 غرام من السكر كيخ هذه باش هذه عقود كراميل كيخ مايزينا 6 طنجين مايزينا دريتو نشفي عادي شفي نورمال دا صماد خاوض مليح امين دا صماد فنجار تم زوعه كيخ خمسين اليوم سينو مرة لقيت مايزينا وشويه حنا غتمونه تبتي فوق المره فاش نتفسيشها تحرش مليح تاع الفسيق كراميل قد تمنى قرتاتو ناقاش نتعقب كراميل ميرسو تجين دو تعقب تبارشن تعقب مرة تعقب تبارشن سفينه تفتحق يخصها تعقب من الكولور دا قهوي يخصها تري دا قهوي ماشي دا قهوي دا بارشن لا دا قهوي كاع ياخو راهو دوره كي خديتها باش الزبده تفسي باش هو تقسيح تبقى لما الزبده تكسيج نتي في الطاس بحال الطاس اتحرش مليح هذا حرشخ الخليط مليح ازين الخليط تكون تحرش شويه شويه تسنى استعني خمره ميتري تدين تامين يلا عاد تكين تعقب غزروت ورا انت شفيده صماد مش تقني كراميل تحمث هو تعقب غزرو مي قيم تحرش دغيا تفسي صافي خاص كمرخ ريترونو شفايقه عايكير تحرش تاع تفسي صافي تعقب بلا كريم مي قد اسمها زينه يتعقب بلا كريم تحرش مليح صافي قد يقيم يدروس تاع تفسي مي خفي ديال تاع يعقد الكراميل غادي يعقد بلا كريم كراميل تاع تفسي صافي سبحان الله تصويت ما سويني نغاسا كيش تشاركي خاوينو تعجب حسن نغاسا كيش تشارك راكنيت صافي قيق دير كيسان مش ماكر كيسان غاش نتفرنت زايس نخشن نقدو حين دانو مش ماكيت صافي نقاش انت تفرخ دير كيسان تصمد حتى تصمد بعد مليح 2 ساعات تساوي عادي يتعقب لا كريم كي 2 ساعات تجي تقبل دو طرافاي سنيت كختيني بيرا غتصمد سوج تخطا الصباح يصحى صافي نقاشنت مي سوج كراميل نغنيت كير شوت كراميل ماشي كير نغنيت كير شوت الزبده ولكن تاني فرق خديت لا كريم ليكيد كير نيش كي سندوقا السكر تاع رمي هو يعقب كراميل كي خديت زيت لا كريم ليكيد زيتني مزيانين فرقت لي تكمر حرشق تعقبي صوص كراميل كي خدت لا صوص كراميل من بعد خاص تكر كنت خاص قاع ماناش تعجبني توجد انت مين كنت فسينت لاصوص الشوكولا اني نتخاس كنت خاص قاع ماناش تعجبني من امين ديجا تصبح عند الطاس صافي قد تبعت 2 ساعات نجي تامينه تصمد بلا دو طرافاي قد شيخ لا كريم كراميل نكي خاقات يخنيش كيساني مقارن السكر تاع رمي فسين نقص غسيل غاز تعاود طاوي في السيحه مره ثانيه حتى صدي حاق يجي غيسان جست الزبده يجي غيس لا كريم ليكيد لا كريم ليكيد وسخش باش تخلص مزيغ القشطه الطريه ولا كتايني ماشي ثني قصحنتني ومن يزرن زيات تني ديس فراغ صافي كيغس لا صوص كراميل يتزد سبحان الله الصحاني خير مغابني تزدي الصباح تا وينو تعجب السن كراميل قاع تعجبي وذان لينا راني غاستغاس وجد كيش نتي تشارك الصحاين ويسوج دخ ديسير نصحى فوالا هذا كراميل المره سمي قداس ديكوراسيون خصنا تكنيد كوم كراميل تزدايس تزدي كيس كوكو تعجبي كوكو كراميل خاص تذوق غير شويه نوع د كوكو صافي تشخمين غاصفات تكون توجد ان شاء الله تحضر هنا الصحه فطوركم فوالا خاصك خاصك شويه نكوكو نيخ شويه الشيكولا نيخ من ما غاشنت واخا خاصك نتوالو قاوني على حسب الطاوين والزواق
تمني ان شاء الله سويت ما يتماداكم يعجب تمني كدي بارطاجي غوصة التريفيات بارطاجي فيديوهات نوقع الاصدقاء نوم اعتبوني على شان غوصة التريفية الجرس نزقورني مرات يعجبو من تكخاج عمد مخاس باش هذيك كس هذي قبضه شمرار من مساسغت الجديده داكم دي ليكرون نوم ديريكتومون كنو يتغيز عندي مزوره بارطاجي ميكي دي عافاكم اكم اني خطوات ناني ان شاء الله فيديو ناني جديد ان شاء الله يتمسويت ما مرا تعجبكم من تكخ جمعي كومونتير الصحة فطوركم بروك خاكم رمضان قاعة ان شاء الله خاكم ديال دامي مدام سعودي ان شاء الله مرة يتمسويت ما ومني خطوات ناني ان شاء الله بسلامة.